السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم معنا واحد الفيديو جديد، واحد الفيديو مهم بزاف لكاع التلاميذ اللي باغيين يقراو ويجيبوا نقطة عالية في ال cinquième، سواء اللي باغي يوجد لل cinquième في العطلة ولا اللي باغي يبدا يراجع حتى البداية ديال العام. المهم هذا التطبيق مهم بزاف، خاصة التلاميذ اللي عاملين علمي خيار فرنسيه. فيه جوج من اهم المواد اللي هي ال maths وال physique، وطبعا ال maths وال physique مواد مهمه، غيكون عندك معامل فيها 4، خاصة إذا انت كنتي باغي تكون مثلا علوم رياضية أو علوم فيزيائية، خصك تكون طالع مجهد في هاد المواد. طبعا هاد التطبيق هذا واعر بزاف كما كتلاحظوا، فيه دروس، تمارين وامتحانات. وبالنسبة للتمارين والامتحانات كتلقى الحلول ديالهم. الحاجة اللي واعرة اللي كاينه في هاد التطبيق وما كايناش في المواقع اللي كتجبروهم في جوجل ولا في اليوتيوب، هو ان التطبيق هذا فيه تمارين مختلفين تماما على داكشي اللي كتجبروهم في المواقع اخرى. ما تلقاش هنا شي تمرين معاود، وفيه حتى تمارين تمارين صعابين التلاميذ اللي عندهم niveau عالي. وجميل في هذا التطبيق هذا هو انه غير كتحملو Play Store، واخا ما يكونش عندك ديك الساعة من بعد الويفي ولا ال connexion، تقدر تدخل له تخرج تمارين عادي. خصك كتحتاج ال connexion ولا الويفي غير باش تحملو صافي، من بعد كيبقى عندك فابور، وكتقرا فيه مزيان. وهذاك ماشي بحال جوجل واليوتيوب، خصو ضروري يكون عندك الويفي باش تدخل وتشوف الدروس والتمارين. وهذا بالنسبة لي انا هذا واحد التطبيق رائع جدا، تقدر تطفي الويفي ما يبقى حتى شي حد يحمقك بالميساجات ولا داكشي، تبقى تعطيها غير الخدمة والتمارين. المهم هذا هو التطبيق كما كتشوفوا، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. وصراحة تطبيق رائع، تقدروا كاع تدخلوا تحملوه دابا وتشوفوا واش مزيان ولا لا. تطبيق رائع، وانا الصراحة شخصيا خدمت به وعاوني بزاف. كما كتلاحظوا غير الشكل كيبان، فيه داكشي بالرسوم بكلشي. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى انكم تدعموا شوية القناة باش تكبر، القناة باقي في البداية ديالها. المهم شكرا على حسن المتابعة، بسلامه.